Bonjour, اليوم معنا لا توت نوفيل BMW X3 لي SUV كومباكت تاع BMW. عندنا هنايا لا troisième génération تاع لا فواتور هذه puisque la première génération خرجت عندنا في 2004 وبقات jusqu'à 2010 je pense 2010 وبقات عندنا deuxième génération من 2010 jusqu'à 2016 bien 2017 où elle a subi un restylage اللي في 2014 اللي كان vraiment très imposant. كانوا ce qu'on appelle les optiques avant attachées à la calandre. En 2017 في le salon de Francfort هاد X3 اللي قدامنا اليوم elle a été dévoilée. Bon, pour les changements في le X3 جاتنا l'optique جاتنا كبيره وجات ديتاشي على لا كالوندر زعما ماشي بحال لا جينيراسيون بريسيدونت. جاونا هنايا دي ديود ليد لو بارشوك و لا كالوندر بيان لي دو كالوندر تاع بي ام معروفين عند بي ام كباروا شويه بارابور لا جينيراسيون بريسيدونت. هذه غروسو مودو هي بونجور باردون بي ام دبليو اكس 3 من برا من قدام بارابور سا بريسيدونت كبرت شويه. عندنا زادت في الطول ديالها في لا لونغور لومباتمون تا هو كبر لي فيتر عندنا كباروا لا فاس اريير ماشي بزاف ما كانش عندنا ان كون شونجمون زعما عادي جدا. اللهم لي زوبتيك كباروا شويه ولا كتشبه شويه من اللون جاتني كتشبه شويه لا اكس 5 زعما بلو امبوز. هنايا جاونا دي ديود اليرت سيناتور لومينوز اللي ما كانتش عندنا في لا جينيراسيون بريسيدونت. dans les deux pots d'échappement. L'intérieur تا هو تبدل bien sûr. هاد لا voiture elle est basée بزاف trop basée على لا série 5 زعما كاع داكشي شفناه اللي شفناه في لا série 5 جديده كان هنا في X3. بالنسبه البيي دو برودكسيون ديال X3 عندنا في جوج بلايص. عندنا في l'Afrique du Sud وفي les États-Unis. La version اللي معنا اليوم c'est une version bas de gamme. دابا في لا فيرسيون باد كام في X3 جديده ولات جات عندنا كونتور دي فيتر لاتيرال كرومي اللي قبل كاع ما كان فيها كرومي كانت عاديه ولا كتجيب بلاستيك كحله و جوانت جو بونس 17 بوس نشوفو هنايا جونغ 18 بوس دو سيري بابور لا ديرنيير اللي كانت فيها 17 بوس جو كوا. اللي جينا نهضرو على كونكورونت تاع الاكس 3 نهضرو على لا مرسيدس جي اس سي و لا توت نوفيل اودي كيو 5 و بلا ما نساو لا سويدواز فولفو اكس سي 60 دو سيري كتجي عندنا بي ام دبليو اكس 3 ان سيستم ديال اكس درايف وعندنا فيها deux motorisations principales, à savoir la motorisation 4 cylindres diesel 20D qui développe 190 chevaux ou une autre motorisation 6 cylindres en ligne 265 chevaux. La version اللي شفنا معنا دابا c'est une motorisation 20D 190 chevaux, un 4 cylindres diesel. Les X3 جديده كتجي عندنا ب 4 versions. La version bas de gamme هي avantage تبعها la version X-Line ومن بعد تبعها la version Pack M و la version Luxury هي كتجي la toute option low de gamme bien garni plus d'options كمين فيها كاع داكشي تبغيه في كل دابا ملي شفنا les changements extérieurs تاع la voiture دابا ندخلو نشوفو le changement intérieur تاع la voiture. بسم الله. هاد الصوت ديال البيانو كي nous accueille. غنخليكم مع لي فوتو تاع لا فواتور ستابل عاد غنجيو نهضروا عليها ونهضروا على لي موديفيكاسيون اللي جاوها من الداخل.
هذه هي BMW X3 جديده من الداخل. كتجينا دابور ان نوفو فولون شفناه في لي سيري 7 لي سيري 5 وها هو دابا عندنا في الاكس 3 وان شاء الله غنشوفوه جينيراليزي في توت لا غام BMW. عندنا ان ايكران ديال 6 بوس وعندنا صغيور ولكن في لي زوطخ فيرسيون يجي عندنا كبير. وهنا عندنا لو سيستم اي درايف. عندنا هنا اون بوط اوتوماتيك ديال 8 رابور ستيبترونيك du type ZF, parking, frein automatique, auto-hold, 3 modes de conduite, le système de un espace de rangement, كبير بزاف زعما كبير نتوما تحط فيه بزاف ديال الحوايج. دو بورت دوبلي انو سيغار كلشي هنايا لوغو اكس 3 poste climatisation, poste radio, signal de détresse, ou le bouton start stop c'est la voiture, je démarre la voiture. هذا هو l'écran يعني باش تشوف هذا هو السيستم اي درايف كيجي عندنا محسن من هكا في لي زوطخ فيرسيون لي فيرسيون العاليين و تيكون فيه التاتش باد وكيكون فيه كلشي. خاصك تكتب مثلا لادريس اللي بغيتي تمشي ليها غير من هاد لا كونسول هادي. ودابا غادي نشوفو مثلا غنديرو روتور منيو. شوف هنايا كلشي بحال ديال البي ام. هنايا عاوتاني عندنا ان اسباس دو رونجمون هانتومايا زعما غارق وكاين تقدر تحيد هنايا جو سي با كومون وكتحط داكشي اللي بغيتي مثلا اللي تحتاجو. هنا عندنا اون لامب كتضوي لك هاد ليسباس هذا بالليل باش تشوف كلشي. مشنا دابا الاكس 3 جديده من الداخل غنشوفو لا فاس اريير. كي قبل ما ندوزو لا فاس اريير زعما لي باس اريير غادي نوريكم لي بوطون اللي عندنا في الفولون. عندنا هنايا لي بوطون خاصين كوتي مولتي ميديا وهنايا لي بوطون اللي خاصين سكون le limiteur ou le régulateur de vitesse. On a obtenu une commande pour contrôler l'éclairage de la voiture extérieure. كل شيء عندنا مثلا الفار كل شيء كاع اللي تحتاجو. هادي تاع الكونتور زعما واش كيدوي مزيان واش مزيان. لي زايراتور لي سورتي دار هنايا زعما كوم لي فواتور. وهنا عندنا عاوتاني لي فيتر. عندنا كات لي فيتر و tu peux les contrôler. قتصد اوتوماتيكمون سكون ابل لو ريتروفيزور. عندنا كلشي هنايا. نشوفو لا BMW X3 في لي باس اريير. نشوفو واش لا فواتور اسباسيوز واش كاين ديسباس اسكو سي كونفورتابل بارابور لي كونكورون تاعها. عندنا هنايا اسي ديسباس باش تجلس. جي فيكسي لو سياج افون le siège conducteur على حساب ديالي و on trouve هنايا 5 doigts. on peut mettre 5 doigts وباقي لنا بلوس ديسباس ici. les aérateurs اللي عندنا هنايا لتحت و تحط بودوار قداميه وعندنا هنايا لي سكون ابل لي توش لي بوطون بور كونترولي. انا جوغي ايمي انهم يكونوا هنايا في هاد البلاصه هادي باسكو كيوصلك الهواء والريح حسن ولكن ما عرفتش علاش كيحطوهم هنايا. زعما او موان ان بيتي انفستيسمون وحطوهم هنايا بحال اودي A6 وهذا ولا لي فولفو كتبقى من برا مع ساسك. علاش غنحطوه لك هنايا الوغ هو كيبرد لك رجليك وكيبرد لك وجهك. لي بواني لي فيتر سي ريكوير من الداخل كما قلت لكم قبيلات. لي زابوي تاع شويه صغار و فوالا. عندنا لا كودور سونطرال نوريها لكم. فهادو بورت غوبليك تحت هنايا كيخرجوا لك كبيره فهمتي زعما خصك تفهم مزيان يدك. وعندنا لي فيتر لورانيين كبار زعما كاع كتحس براسك مخنوق في وسط الطوموبيل. سي تو. هادي هي الاكس 3 من الداخل. دونك بوغ كوفر دو لا فواتور تري فولومينو كبير بارابور سا بريسيدون. عندنا هنايا ان كوفر الكتريك. L'espace de rangement le volume dialogue 550 litres, il est assez suffisant. كبير
عندنا هنايا هادي ما عرفتي سميتها وقيلا بارسونيل هذا وكبير صراحه. عندنا هنايا الديودا لاد اللي كيضويو لك الكوفر اللي كتبني ولا شي حاجه. باش تشد الكوفر عندك ان بوطون هنايا اوتوماتيك كتسد به الكوفر. بخا باقيين سي جافي ان بوين كريتيكي في هاد الفواتور هادي غادي يكون هاد لي زوبتيك الوجين اللي كيجيو في لا فيرسيون باد كام. بيان سور في لي زوتر فيرسيون عندنا لاد ولكن زعما بور فير لا كونكورونس الفواتور المون زعما المرسيدس جي اس سي الاكس 60 ديال فولفو لودي كيو 5 كان او موان يديرو فيها une signature lumineuse à LED. هذا c'était le premier point. Pour le deuxième point غادي يكون عندنا في l'intérieur de la voiture هاد لي زابليكاسيون هادو صراحه ما زوينينش والو. زعما كان او موان يديروا شي بوا ولا شي حاجه هنايا غير ما يكونش ولا غير الالومنيوم بحال لا جينيراسيون بريسيدون. زعما صراحه بور اون فيرسيون با دو غام لا جي اس سي ولا لي سي 60 ولا الكيو 5 يفون الانتيريور دو لا فواتور كان زعما كنت كننتظر منهم انهم يديروا زعما ان انتيريور احسن من هذا اللي كاين دابا. زعما ديك لا بلونش دو بور تكون شويه ايتيغي جات لايغاتور تاع الباساجي وصافي. زعما سي لو سول بوين كريتيك. هذه هي لا فيرسيون باك ام كتجي عندنا هنايا افيك اون كولور بلو. زعما صراحه لا فواتور زعما اكسترا اوردينير. زعما elle est belle à voir صراحه. لي جونت 19 pouces ام و ها هما لي زوبتيك ليد صراحه احسن من البادكا، احسن بزاف من البادكا. ونشوفها من اللون كي دايره. عندها ان بارشور سبورتيف فيه لي سورتي دار بار لا كالون كيما شفنا هذيك اللي داخل. هذا لي زوبتيك ليزر contour des vitres noir brillant. هذا هو l'arrière تاع لا فواتور. زعما بهاد لا كولور بلو شنو نقول لكم ماشي غير بال très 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 belle. Bon, هادي c'était notre review sur la BMW X3. ما تنساوش ديروا لنا دي جيم et des partages la vidéo تاعنا. Nous sommes des débutants et on a besoin de votre support. ديروا abonnez la chaîne ديالنا Gearbox Maroc. Mettez des likes. À la prochaine, Inch'Allah, avec une autre voiture, Inch'Allah.